أهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات مطبخنا تيسير أبو دهب، والمرة دي رجعنا لكم بوصفة هندية من المطبخ الهندي. الوصفة اسمها صالونة اللحم الهندية. لو حابين تعرفوا طريقتها بالظبط وبالتفصيل علشان شكلها عجبكم وعايزين فورا تجربوها، يبقى لازم تتابعوني عشان تعرفوا الخطوات بالظبط وتطبقوها. اول حاجة انت لازم يبقى عندك نص كيلو لحمة، واللحمة دي تكون على قد ما تقدري تبقى خالية من الدهون. تجيبيها وتقطعيها قطع متوسطة مكعبات، لا هي صغيرة قوي ولا هي الكبيرة، تبقى مكعبات متوسطة زي ما انت شايفة معايا دلوقتي على الشاشة. تمام. دلوقتي انت جهزتي قطع اللحمة. ايه الخطوة التانية؟ ان هتجيبي بصلتين عندك متوسطين وتقطعيهم بالطول، بحيث يبقى طرنشات كده زي ما احنا بنقول، لا هي صغيرة ولا هي طويلة، وبرضو تحاولي ترفعيها. بعد كده هنجيب معانا طماطم. طيب هتجيبي قد ايه طماطم؟ هتجيبي 3 وحدات من الطماطم وتقطعيهم بعد ما تغسلي الطماطم كويس شرايح. بعد كده بتاخدي الطماطم على جنب وتجيبي فلفل حراق. طب الفلفل الحراق اختياري ولا لازم؟ والله هو لو هتطبقيها بالظبط يبقى تقطعيه حلقات وتحطيه، لان الطبخة الهندية لازم تبقى حراقة. لكن لو مش كده يبقى خلاص مش لازم. تجيبي طاسة كبيرة وتحطيها على النار وتحطي فيها 3 معالق زيت كبار وتسيبي الزيت يسخن. أول ما يسخن هتضيفي البصل. تضيفي البصل وتفضلي تقلبي قد ايه؟ دقيقتين أو أكتر. ليه؟ لأن لازم البصل معاكي يدبل. أول ما البصل يدبل ولونه يتغير هتجي رايحة ضايفة على طول الطماطم. وبعد ما تضيفي الطماطم هضيف الطماطم هقلبهم. بعد كده هنسيب الطماطم مع البصل والفلفل يتسبكوا 5 دقايق على نار متوسطة. تمام كده اتسبكت، نرفعها من على النار ونسيبها في طبق تاني على جنب علشان تبرد. هتجيبي الهاند بلندر بتاعك، لو مش موجود يبقى الخلاط، تحطيها وتبدأي تضربي كويس قوي لحد ما توصل معاكي بالشكل اللي انت شايفاه معايا دلوقتي. هي اول ما توصل للشكل ده يبقى خلاص كده جاهزة. تمام. ندخل على الخطوة اللي بعديها. نجيب حلة متوسطة وعلى النار ونحط فيها 2 معلقة كبيرة من الزيت، ونحط بقى البهارات بتاعتنا اللي هي معلقة كبيرة كمون بس يكون حب وهيل، ونحط كمان عليهم قرنفل، ورق غار، ونضيف عود قرفة، ونحط كمان توم مفروم. هتضيف هنضيف دلوقتي جنزبيل المفروم، ونحمص كويس قوي لحد ما ريحة التوم المفروم تطلع. تمام. اول ما ريحة التوم تطلع يبقى انت كده حمصتي والدنيا تمام. تضيفي اللحمة، وبعد كده هتضيفي اللحمة اللي انت مقطعاها مكعبات على على البهارات والثوم اللي انت حمصتيهم. تفضلي تقلبي. اللحمة هتاخد اللون اللي انت شايفاه ده بعد حوالي 7 دقايق او اكتر او اقل، حسب تقليبك المستمر في اللحمة لحد ما تاخد اللون ده. اول ما تاخد اللون ده حضرتك هتكوني مجهزة على جنب مية مغلية تكفي انها تغطي اللحمة معانا. هتضيفي المية المغلية دي وتغطيها وتسيبيها على نار هادية لحد ما اللحمة تستوي. ممكن ياخد الوقت معاكي ساعة ونص أو حسب نوع اللحمة لحد ما اللحمة تستوي. أول ما اللحمة تستوي هندخل عليها بمعجون البصل والطماطم ونضيفه عليها. بعد ما نضيف معجون الطماطم والبصل هنضيف كوباية مية ونقلب كويس. وبعد ما نقلب كويس هنجيب معلقة من معجون الطماطم بس ونضيفها عليهم ونقلب كويس ونقلب كويس. وبعديها نروح للبهارات بتاعتنا اللي هي معلقة صغيرة من توابل مسلة لحم، نص معلقة صغيرة من الكركم، معلقة صغيرة من الشطة. أيوة هما بيحبوا الأكل حراق، ما تستغربوش كمية الشطة يا جماعة. معلقة صغيرة من الكزبرة الجافة، ونص معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، وتضيفي الملح حسب رغبتك. ما تنسيش إن الأكل حراق. تمام. هتضيفي الفلفل الحراق اللي احنا قطعناه في الأول. بعديها هتقلبي كويس وتغطي عليها وتسيبيها على نار هادية قد ايه؟ نص ساعة
لأن أصلا اللحمة بتاعتك مستوية. بعد النص ساعة دي هتفتحي عليها وتشوفي المنظر اللي انت شايفاه ده، والريحة بتبقى جميلة جدا، واللون زي ما انت شايفة بيبقى غامق شوية. بعد كده بترفعيها من على النار. بعد ما ترفعيها من على النار هتضيفيها في طبق علشان تبرد، وبعديها ترشي عليها رشة كزبرة خضراء من فوق، وتضيفي منها جنب الرز الأبيض. وبألف هنا على قلوبكم، أجمل وصفة من المطبخ الهندي. لو عجبتكم الوصفة ما تنسوش تعملوا لايك وتعملوا سبسكرايب لقناة تيسير أبو دهب علشان تشوفوا كل وصفاتنا، ومتنسوش تتابعونا وتقولوا لنا رأيكم في التعليقات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كانت معكم تيسير أبو دهب.